البوطه ديالنا والو. نديرو شي وسام ولا كيف؟ نعم. غادي تكون هذيك شنو سميتها؟ ها؟ تيكون هذاك راه تيهزوه. كيكون هذا اللي كيهز. المهم مرة نصور. السلام عليكم خوتنا، خوتنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيقوا من النعاس، قالوا لنا سناء مسكينه صيفطوها مشات للطبيب، صيفطوها direct للمستشفى حقاش تعطلت شوية على الولادة. ودابا عيطوا لنا باش نمشيو عندها ونديوها ملايه ونديوها شي حاجة ما تلبس، حقاش ما كانتش معوله باش غادي تولد، وصيفطوها direct. قالوا لها ضروري اليوم دابا تمشي للمستعجلات، ومشات. وكنتمناو ان شاء الله ما يطلبوهاش غير الفيس، ومع كل فيه صعيب والوليدات باقا صغار، فان شاء الله ما يطلبوهاش الفيس. السلام عليكم خوتنا وخواتاتنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمناكم تكونوا على خير وبخير وصحة جيده. وكما قالت لكم هدى، دابا جاتنا الغوطه ديال سنة غوصونا ولا غوطو باش غادي نمشيو عندهم. حنا غادي نلبسوا الحوايج، ودعاو معايا خوتي وخواتاتنا والمشاهدين، دعاو معاها تفك على خير وبخير. وحنا غادي نخرجوا دابا، غنمشيو للطالينه. يلا هدى. الله ما يطلبوهاش الفيس. اي، درت لها ملايه باش تغطى، ودرت لها حويجات بيجامه، درت ليها الحوايج اللي غادي تلبس، وتتمنى الفكاك على خير وما البوس وداك الشيء ما كاين مشكل. ورا قالنا راجلها مسكين، قالنا سيروا للدار ولا وجيبوا، قلنا بلا ما عاد نبقاو نمشيو للدار، كتلبس هي بحال الوالدة تاعها، ودير حويجات من هنايا ونمشيو لعندها direct. وكتبنا ان شاء الله على الفكاك على خير. اي، الفكاك على خير، ما كاين مشكل. تولد عادي، راه وليداتها مساكن باقي صغار، خاصها تنوض تقوم بهم، وكتبنا ان شاء الله الفكاك على خير، الله يسهل عليها مسكينه. وهنا الحادقه تدير في الغداء قلايه. راه هي دايرة الغدا، تتخبز. قاليه بطاطا ومطيشه. وجدت الغدا باش كنزيد، ودابا ملي جاتنا الخبر ديال سناء، حنا غادي نمشيو دابا عند سناء، غادي تبقى عند بوحدها تتفك سناء على خير ان شاء الله وبخير، غنجيبها وعاد نديها هي تمشي معانا، عاد نمشيو. شوفي غادي عندها غير الطبيب. دابا حنا غادي مع عندها الطبيب وعرفناها كيفاش غتولد، واش تولد الليلة ولا كان الليل في الليل ولا النهار ولا لا؟ ها؟ قلتيها؟ شنو هي؟ قلتيها؟ آه، قلتها لها. معاك؟ ها؟ معاها تسنيم؟ ها؟ المهم الخوت، غادي ندوزو، غادي نشوفو سناء كيفاش بقات، ومن تما غادا. انا كنت اليوم معوله غادا نمشي عند فاطمة اختي، كنت مريضه هاد اليومين وقنطت، قلت له غنمشي ندوز شي يومين عند فاطمة اختي، ومنها ندوزو نشوفو سناء، ومن تما نزيد عند فاطمة اختي نقعد معاها شي يومين ان شاء الله، بما اني سناء خرجت من الطبيب ونمشيو عندها ان شاء الله الا كتير. لا ما تصور، صافي. خوتنا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله اليوم غادي عند فاطمة اختي. وخرجنا بكري ما فاطرين الغدا ديال. قلنا ان شاء الله غادا ندوزو نتغداو ومن بعدها غادا نشدو الطريق عند فاطمة اختي. صراحة توحشناها بزاف بزاف مده ما شفناها، وان شاء الله نتغداو. ما بغيناش نمشيو تما عاد نتغداو ونتقلوا عليها، قلنا نتغداو هنا. المهم الخوت دابا خرجنا باش نتغداو انا واختي، ناكلو اللي قسم الله، من بعد غادا نشدو الطريق عند فاطمة. المهم درنا الدجاج وسلطة. طيب هذا هو الغدا ديالنا ان شاء الله. هاواي. هاواي. المهم ما ديروش عليا خوت، راني مريضه وصراحة قنعت في الدار وقلنا نمشيو عند فاطمة اختي انا وفرح اختي، وان شاء الله نشد الطريق عندها نتغداو ونمشيو. ما كرهناش ونتكلم عند الجري صافي ماشي. صافي صافي. راكي كتوكليها. اي تتوكل تنوكل وتوكلنا. ودابا الخوت اخيرا كما شفتوا حنا وصلنا عند الفتح. السلام عليكم خوتنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يعني كنتمنى لكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. واليوم كما شفتوا جات عندي اختي هدى. معولة غادي نجيو، كنت كاع معوله عليهم غادي نجيو تا فرحوني بصراحة. انا اصلا كنت فهاد 3 ايام هذوك كنت نفكر ما كنتش متاكدة، كنت نقول نقدر نمشي حيت كنت قمت هادي شحال ما خرجت. يا اختي انت تقولي لنا اجي واجي واجي وحنا جينا ماشي ساقطه. دابا عاودت هادي شحال انا ما خرجت، وانا هنا في هاد المنطقة شاده حدودي كما تيقولوا، ما تنخرجش بزاف الا اللي كانت شي حاجة، وكنت قنطانه وكنت نفكر ماشي كدا. ملي جا فرحوني وفرحت ملي جا. توحشني. انا توحشتكم. اجي اجي هبطوا. المهم يلا هبطوا. كنت عندها واحد النشرة مبرزنا. ها هما واحد جوج. انا قلت بغيت نطلع السطح على حسابهم، مع باقي ما درناش السترة وتنخاف خاف، كنتم عارفه الوليدات واحد يدفع واحد ولا ايوا. oui الخوت شاركنا معكم نهار اليوم، شاركت معاهم نهار كامل من فقت ومن بدلنا ومن مشينا سي سليمان وحنا نتوما جاي قلت لحقتوا العزيز. المهم الخوت وصلنا معكم النهاية، كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. تسنيم انا ما خلينيش نكمل خلاص. يلا بسلامه عليكم وراكم عزاز وغاليين.